صلاة الليلة الثامنة من شهر رجب الخير، وهي هذه الليلة إن شاء الله ليلة الخميس، يعني بعد ما يخلص نهار الأربعاء اليوم تأتي ليلة الخميس. ثواب هذه الصلاة عند الله عز وجل لا تعد ولا تحصى. لذلك يقول النبي الأكرم صلى الله عليه وآله: من صلى صلاة الليلة الثامنة من شهر رجب، فقط اسمع ثواب هذه الصلاة. يقول صلى الله عليه وآله: أعطاه الله ثواب الشاكرين والصابرين، ورفع اسمه في الصديقين، وله بكل حرف أجر كل صديق وشهيد، وكأنما ختم القرآن في شهر رمضان، فإذا خرج من قبره تلقاه 70 ملك يبشرونه بالجنة. يعني ثواب هذه الصلاة عند الله عز وجل الجنة. من صلى صلاة الليلة الثامنة من شهر رجب، وبالإمكان أن تبعث ثواب هذه الصلاة إلى أرواح موتاكم جميعا. كيفية هذه الصلاة: الصلاة 20 ركعة، يعني مثل صلاة الصبح 10 مرات. تقرأ في كل ركعة، يعني من الركعة الأولى لحد 20، فاتحة الكتاب مرة واحدة، وسورة التوحيد قل هو الله أحد 3 مرات، وسورة قل يا أيها الكافرون 3 مرات، وسورة الفلق قل أعوذ برب الفلق 3 مرات، وسورة قل أعوذ برب الناس 3 مرات في كل ركعة. أكرر: صلاة 20 ركعة، تقرأ في كل ركعة فاتحة الكتاب مرة، وسورة التوحيد 3 مرات، وسورة قل يا أيها الكافرون 3 مرات، وسورة الفلق 3 مرات، وسورة الناس 3 مرات. ومن لم يحفظ سورة قل يا أيها الكافرون بالإمكان أن تقرأها عن طريق الموبايل أو عن طريق المصحف الشريف وأنت بالصلاة، ماكو إشكال. وبإمكانك أيضا أن تصلي هذه الصلاة وأنت جالس، ماكو إشكال. والصلاة تصلى ركعتين ركعتين، يعني مثل صلاة الصبح إيش قد 10 مرات. كل ركعتين في هانية، تقول أصلي صلاة الليلة الثامنة من شهر رجب قربة إلى الله، تكبر، تقرأ، تشهد وتسلم. وكذلك في ركعة الثانية والثالثة، الثالثة والرابعة، وإلى آخره. وقت هذه الصلاة من بعد صلاة العشاء وينتهي ما قبل الفجر، يعني وقت مفتوح لك، فلا تقصروا من صلاة الليلة الثامنة من شهر رجب. جزاكم الله خير جزاء المحسنين، وأرجو من جميع أحبتي الأخوة والأخوات مشاركة هذا المقطع لتعم الفائدة للجميع، ولكم منا خالص الشكر والتقدير. فأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.